اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. سلام البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتلقاكم هذا الفيديو بالف صحة وعافيه يا رب. اول حاجة راح نرحب بكامل المشتركات الجدد اللي انضموا معنا، مرحبا بكم في عائلتنا. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم وان شاء الله يعجبكم محتوى قناتنا. اما بالنسبة للبنات اللي ديما معايا راح نشكركم ديما كل فيديو، قد ما نشكركم ما نوفيش حقكم، ربي يحفظكم وبكم نتوما راني مكملة وراني هنا. البنات قبل ما تتفرجوا la vidéo وتكملوا ما تنسوش ديروا les j'aime هكا باه تطلع la vidéo تاعنا ويشوفوها اكبر عدد من المشتركات. كما راكم تشوفوا البنات، اول la vidéo حطيت لكم مقطع من هذا restaurant مشاوي ماجيك جاية في الخرجه تاع نسيغه. هي كاينه وحده في البلاد في la cité بوزيد، ما بين la cité بوزيد و la cité بوزيان، وهذه ال deuxième الفرع الثاني جاي في الخرجه تاع نسيغه. واش نحكي لكم يا البنات، endroit familial هايل هايل هايل. كيما راكم تشوفوا هنا راهم التجهيزات مازالوا ما كملوش، هذا la tente داروها حاجة traditionnelle هايلة هايلة هايلة، ما زالت ما كملتش منها للصيف باذن الله راح تكمل. ودركا مع جو الربيع الناس ما كانش وين تقعد، كيما هاد البلاصة راهي هايلة ومدايرين حتى لولادكم اللي يحبوا الرسم ولا يلهيوهم هنا، راهم داروا les tables الكراسة ويجيبوا لهم يرسموا ويلونوا، وانتوما وين تحبوا تقعدوا تقعدوا، سواء تقعدوا برا هنا شوفوا jardin هايلة هايلة هايلة، ولا تدخلوا لداخل. راني صورت لكم من الداخل، كاينه salle spéciale للرجال وكاينه جناح عائلي وكاينه هذه ثاني الخرجه هايلة. وانا من زهرنا الجو ربيعي كان روعه، قلت نقعدوا هنا برا خير وخير، surtout اللي يقلقك من الدار ومن ضغوطات والاخر، هاد البلاصة هايلة ومريحه مريحه مريحه ما تصوروش، يعني حاجة مليحة في ولايتنا بلاصة كيما هذه. قلت خليني نصور لحبيباتي ونشارككم هاد البلاصة حتى اللي ما تعرفهاش تروح لها، هما هم معروفين من قبل البنات، mais هذا المحل داروه جديد، هذا المطعم جديد فيه مشاوي، فيه اي حاجة تحبيها تلقيها، سواء كمونيه عندك les plats variés، كاين كيما البوزلوف، المشاوي بكل انواعها كامل اللحوم راح تلقاوهم. وهنا كي نشوفوا المنظر طبيعي راهو هايل. راني خليت لكم شوية الصوت باش تشوفوا، باش تسمعوا عفوا، راكم تسمعوا وتشوفوا. مع دخل الربيع غير روحوا لهاد البلاصة البنات، راح تعجبكم بزاف بزاف وراح تحسوا براحة نفسية. احنا تغدينا هنا على برا وراني صورت لكم بعض من الاطباق تاعهم واش عندهم، وحتى les prix البنات raisonnables، ما همش هذوك الغاليين وما همش عادي، في متناول الجميع، تاكلي كيما تحبي انتي، تحبي plat تحبي نص plat، تحبي تذوقي من كل حاجة ثاني يحط لك من كل حاجة. و service تاعهم هايل. شوفوا كيما هنا جابوا لنا نص كمونيه، هنا طاجين جبن، plat varié فيه الفريت، فيه ال purée، فيه روز، فيه les pâtes، فيه كل شيء، فيه الخضرة هايل. هنا راني صورت لكم القطة، واحد الجو ما شاء الله ربيعي بامتياز، وثاني la nature، surtout اللي يحب الطبيعة ويحب هذا العفايس كامل راح يعجب لهم هذا l'endroit. هنا راني واش عندهم macédoine ثاني تاعهم بنينه تهبل، كاين ثاني تحليات، كاين عصائر طبيعية، واش تحبي انتي تلقايه، والمشاوي ثاني بانواعها واش تحبي راهو كاين. هنا الدخلة البنات صورت لكم الدخلة باش تشوفوا، راهي جاية في الخرجه تاع نسيغه، كي تجي من خنشله تروحي لنسيغه راهي جاية في الخرجه. وهنا بلاصة المشاوي على برا، مشاوي ماجيك، تخيري انتي اللحم اللي تحبيه، تخيري واش تحبيه ويشويهولك ثم ثم. وهنا كيما قلت لكم la salle اللي جاية لداخل، كاين العصائر، كاين les crèmes، كاين كل حاجة تحبيها، كاين تاي، قهوه، الشي اللي حبته. هذا ثاني جناح عائلي اللي جاي بالغوج. وهذا جناح خاص بالرجال. وهذا الجناح خاص بأطفالنا باش ما يملوش ويلعبوا. المهم ننصحكم بها البنات، مليح الواحد ساعة ساعة ينحي على خاطرو. زيد سميو لنا البنات بلايص كيما هكا باه يستفادوا البنات. واللي ما تعرفش خنشله و jamais جات نقولها حبيبتي ارواحي، راهم كاين بلايص يهبلوا، وكل وحده تخلي لي واش من ولاية راهي هكا باه نتعرفوا على بعضنا، surtout البنات الجدد. انا مشتركتي القدم راني نعرفهم كامل، mais جدد ما على باليش من وين. كل وحده تخلي لنا من اي ولاية هي. ومرحبا بكم كامل 58 ولاية. وهنا حبيباتي راح ندير براج. من بعد كنت نشارك صحاباتي الوصفة تاع البراج، راني درتها من قبل mais حبيت نعاودها. هنا عندي غرس منقي، عجنته مليح مليح، عجنته بشوية زبدة. وهنا درت له جلجلان والقرفه بودر، وحده المغرف كبيرة هكاك ولا مغرف ونص. وندير له ثاني الطيب مرحي. تما كل وحده واش تزيد الاضافات، mais هكا كي تداويه كيما نقولوا حنا يجي الغرس تاعك بنين. وباش يقعد لك طري ديري شوية زبدة ولا شوية زيت. انا عجنته بشوية زبدة، درك نعجنو نخلطو مليح كما راكم تشوفوا حتى يجي طري. من بعد غطيته كما راكم تشوفوا حتى رجع لي طري خلاص. من بعد رحت للعجين تاعي. هنا واش راح ندير البنات، درت 3 كيلات دقيق سميد عادي رقيق، انا درت البركة، كيلت بهذا ال bol درت 3، ونكمل نكيل بنفس ال bol كل شيء. نجيب الملح، 3 كيلات دقيق، ودرت الملح حسب عينك ميزانك. وهنا ذوبت مارغرين، ذوبت لابال، كاين اللي دير بالسمن وكاين اللي دير زيت complet. انا درت هنا المارغرين وكملتها بالزيت كما راكم تشوفوا. وندخلو في هذاك الدقيق ونبسو، حنا نقولوا سواء المقروض ولا البراج ولا نقولوا لهم نبسو مليح بالزيت، يعني ندخل هذيك الزيت في الدقيق مليح. وراح يدير quantité لاباس بها. وعلىها البنات اليوم درت لكم البراج، اعتمدت حنا كي يدخل فصل الربيع نديروا البراج، نديروا البراج ولا نديروا الرفيس. الرفيس ثاني نديروه بالرخساس، راني شاركته قداه مرة معاكم. كاين اللي يقول له زيراوي وكاين اللي يقول له رفيس، حنا نقولوا له رفيس. ندخل هذيك الزيت ولا مارغرين مليح في هذاك الدقيق. ولازم la margarine تاعك تكون شوية دافيه، يعني ما ديريهاش سخونة، على خاطر كي نذوبوها ما نديروهاش سخونة حتى تدفى، يعني تمشي للبروده ونديروها. من بعد هنا درت نص مغرف خميره كيميائية، ودرت خليط ما بين العسل ومغرف عسل عفوا والماء، وكملتها بالمزهر. انا بها راكم تشوفوا في الخليط تاعي احمر. من بعد نبدا نلم عادي كما راكم تشوفوا، ما نعجنش البنات غير نلمو. هذا ما كان ندير بشوية. انا كيلت بهذا ال bol باش تشوفوا القيس تاع كل حاجة. بهذا ديري كل، سواء الماء سواء السمن ولا الزيت تاعك سواء الدقيق. هنا نحاول نلم غير بشوية، راني نزيد غير بشوي. من بعد نلمو. واللي ما تحبش دير العسل دير مغرف سكر غير باش يمدلنا هذاك الاحمرار في طيابو. هذا ما كان. نزيد غير بشوية بلا ما نعجن البنات، ندير غير بصباعي. كيما على بالكم البراج راهو ما يتعجنش، راهو كي المقروض ما يتعجن ما والو، غير بصباعك تحاولي تدخليه. وهنا بعد ما لميتو راني درت ال papier film من التحت، درت قسمت هذاك العجين تاعي اللي لميتو على زوج، درت الطبقة الاولى كما راكم تشوفوا لتحت، من بعد نزيد عليها فوقها الغرس عفوا كما راكم تشوفوا راهو طري، من بعد نزيد عليها الطبقة الثانية ونفتحهم. انا نخليهم نفس القيس تاع الغرس هو نفسه القيس تاع العجين تاعك، باش كي تحلية يتحل بنفس المستوى، سواء الطبقة التحتانيه ولا الغرس ولا الطبقة الفوقانيه كما راكم تشوفوا. نغطي كامل الغرس هذاك، الغرس نغطيوها البنات باش ما يتحرقلناش فوق الطاوه تاعنا ولا في المقله اللي راكي طيبي فيها. هنا نحاول نديرها على شكل مربع هكا باش ما يخرجليش بزاف les chutes. هنا شكلته مربع، من بعد نحلوه بالحلال غير بشوية كما راكم تشوفوا البنات. نحلو على شكل مربع كبير ولا مستطيل. الدائري راح يخرج لنا بزاف les chutes، mais هكا المربع ولا مستطيل ما يخرج لناش بزاف. وثانيه البنات لتحت راني فرشت ال papier film، انتي ولا ديري فرشي sachet ولا اي حاجة تحبيها باش تسهل عليك تهزيها. هنا شوفوا البنات درت carré كبير، درتو على ضربه باش نخدم على ضربه واحدة. جبت اللي نقص بها البراج spécial تاع البراج، وجبت البلاطو باه نحط فيه. انا راني نصور بيد وندير نخدم بيد. هنا قربت لكم الحبة تشوفوها، جات كي القيس التحتاني كي القيس الفوقاني، وهنا ثاني قربت لكم تشوفوا. ودرت بلاطو درت له papier cuisson وحطيت فوقه هكا باش كي نوض نطيب على ضربه. وثاني تحبي تزينيهم ثاني ديري لهم خطوط هكا بالموس ديريهم، ولا تحبي ديري ورده ولا ديريهم simple. كل وحده عندها حرية تتفنن في دارها وفي كوزينتها كيما تحب في ماكلتها. هنا حطيت المقله تاعي تسخن، من بعد بديت نحط في البراج كيما راكم تشوفوا. هنا ما سخنتليش مليح، لازم تخليها حتى تسخن مليح وتبداي تطيبي. حطيت كلش حدايا وبديت نطيب. هنا شوفوا كيفاه جاو حمر يهبلوا ما شاء الله. شوفوا طيابها البنات. وهنا كيما راكم تشوفوا بعد ما طابت جاو براج يهبلوا ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. غير جربوا هذه الوصفة البنات، اذا ما زلتي ما درتيش غير نوضي ديري وبعثي لي نشوف كيفاه خرجوا لك. وهنا راح نقص معاكم حبه تشوفوها. شوفوا والله يا البنات جات تذوب في الفم، جات هايلة هايلة، وان شاء الله شهيتكم في الجنة حبيباتي. وهنا نكون كملت الخرجه تاع اليوم، سميوها vlog سميوها واش تحبوا. ان شاء الله تكون عجبتكم هذا la vidéo. انا ما نطولش عليكم، la vidéo الجاي ان شاء الله. سلام.